السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في لاشين ريوسيت فور ايكونومي. مرحبا بكم في فيديو جديد ديال الموديل ديال كونتابيليتي جينيرال ديال اس ان. اليوم ان شاء الله في هاد لا فيديو غادي نشوفو دوزيام بارتي ديال لا فاكتور. غنشوفو لا فاكتور افوار. Concernant la facture à avoir, est dressée à l'occasion d'un retour de marchandises non conforme ou bien d'une réduction hors facture. يعني هاد لا فاكتور افوار تتكون عندنا في جوج ديال لي كا. اما تتكون عندنا في لو كا ديال روتور دو مارشانديز اللي تتكون دون لو كا لي نو كونفورم، ما تتكونش هي هذيك فيها ديفو دو كاليتي. يعني هذاك لو كليون واخا تنعطيه انا رابي ولا تنعطيه ريميز ما تيبغيش، تقول لي لا عندك ديفو في كاليتي دونك انا ما باغيهاش ولا نو كونفورم لهداكشي اللي باغيه، دونك هنا تتسمى روتور دو مارشانديز، تترجعها للفورنيسور ديالك. ou bien dans le cas متى تكون عندك دي ريدكسيون اور فاكتور، يعني استفدتي من دي ريدكسيون وعاود عطاك هذاك الفورنيسور او بيان لونتربريز عاود عطاتك دي ريدكسيون سوا يكونوا فينونسيي ولا كوميرسيال. Maintenant, on va voir le premier cas dans le cas où il y a le retour de marchandises. Le retour de marchandises donne lieu à une facture rectificative. Le comptable est tenu de calculer l'avoir en considérant les mêmes éléments portés sur la facture droit à corriger, et pour la comptabilisation, on fait la contrepassation des écritures de facture droit. يعني tout simplement يعني هاد الروتور د مارشانديز هي تتكون واحد لا فاكتور جديده، ماشي هي لا فاكتور الاولى. الفاكتور الاولى تتكون فاكتور دوا، عاد تجي من وراء لا فاكتور افوار. في اللوكام تيكون عندي لا مارشانديز نون كونفورم. هاد لا فاكتور تتكون ان فاكتور ريكتيفيكاتيف. هنا لو كونطابل ياخد لي كالكول، ياخد في عين الاعتبار لافوار و لي ميم زيليمون بورتو سور لا فاكتور دوا، يعني كاع داكشي اللي كان، يعني الا كان عطاك روميز ولا ديسكونت راه خصك ديرو حتى في فاكتور افوار اللي غادي تعاود ترجع ليه. اي اوسي خصو ياخد اون كونسيديراسيون لا كونترباساسيون دي زيكريتور. دونك كاع لي زيليمون اللي كانوا عندك في الديبي خصو يوليو عندك في كريدي. باش نفهموا هادشي اكثر ناخذوا واحد ليكزومبل ديالنا لو 12 3. درنا واحد لاشا ديال واحد لا مارشانديز ب 70000 درهم، فيها روميز ديال 2% ليسكونت 1%، وهاد لاشا دارت بايمون بار شيك بونكير. يعني درنا بار شيك بونكير. اي اوسي في لو 18 3 وقع لي واحد الروتور ديال المارشانديز ب 30000. دونك هذيك لا مارشانديز اللي خديت انا في 12 لقيت فيها واحد سيرتان مارشانديز نون كونفورم. دونك هنا درت الروتور ديال هذيك لا مارشانديز ب 30000 درهم. D'accord. On va voir comment établir la facture droit et aussi comment établir la facture à voir. Et après, on va passer tous les écritures au journal. Donc, on chauffe au premier lieu la facture droit ديالنا. Voilà. Donc, هذه facture droit. La date ديال le 12 3. Donc, بعنا واحد، اشترينا بليتو واحد لا مارشانديز ب 70000 درهم. دونك لو مونطون بروت غيكون عندي هو 70000 درهم. فوالا. دونك عندنا واحد الريميز ديال 2%، دونك غناخدوه هو المونطون بروت فوا 2%. دونك هذا دو ريميز. دونك 70000 درهم فوا 2% اللي غادي تعطيني 1400 درهم. دونك لي روميز سو سون دي ريدكسيون غادي يكونوا بلو 6 موا 1400 درهم. دونك لو نيت كوميرسيال هو 68600. Donc on doit calculer l'escompte qui est égal, c'est le net commercial fois 1%, qui donne une valeur qui est égale 686. Donc c'est sur réduction financière 686 درهم. Le net à payer, c'est-à-dire le net financier يكون عندي ب 67914. فوالا. هادي كونسيرنون لا فاكتور دوا اللي دارت في لاشا ديال لو 12 3. في لو 18 3 دونك غان ايطابليو واحد لا فاكتور كي سابيل اون فاكتور افوار. دون لو كا ديال الروتور ديال المارشانديز، دونك في لو 18
3. Donc le montant brut ديال هذيك الاخر la marchandise هو 30000 درهم. Donc on doit les calculs ici. Donc remise, voilà, on va séparer. Voilà, remise qui est égale, c'est le montant brut fois 2%. Donc d'après les calculs, donc on a 30000 درهم fois 2% qui donne une valeur qui est égale 600 dirhams. Donc le remise ديالي غيكون بلو 6 mois ديال 600 درهم. Donc on va retrancher 600 dirhams من 30000 درهم. Donc on a le net commercial qui est égal 29400. On doit calculer l'escompte. Remise escompte. L'escompte c'est le net commercial fois 1% qui est égal, c'est 29400 fois 1% qui donne une valeur qui est égale 294. Donc on doit retrancher parce que les escomptes تعرف حنا l'escompte راه c'est une réduction financière غادي نقصو حتى هو 294 درهم. Donc le net à payer ou bien le net financier كان عندي غيكون عندي بمونطون ديال 29000 درهم و106. Maintenant on va passer les écritures de la facture dans le journal ديالنا. Donc le journal غيكون بعد la structure. Donc la structure راه معروفة ديال le journal ديالنا. Voilà. Voilà. Donc le 15-3 درنا واحد l'achat de marchandise. Donc l'achat غادي نديروه في الديبي. Donc la 6 ماشي ما خصكمش تلقاو فيه مشاكل. Donc c'est pas la peine نعاودو ماشي مشكل. L'achat de marchandise il est toujours comptabilisé le montant de net commercial. Donc هو 68600. Donc هاد l'achat de marchandise درت لنا par chèque bancaire. Et aussi il y a un escompte. Donc chèque bancaire c'est-à-dire la banque. numéro de compte هو 51 41. Et aussi عندي un escompte accordé 73 86. Donc escompte plutôt obtenu. escompte obtenu. Donc la banque غادي تخلصنا بلو مونطون ديال النت فينانسي c'est-à-dire le net à payer ديال 67000 درهم و914. والاسكونت مونطون ديال 686. دونك لي بيلي غتكون عندي فاكتور دوا نيميرو. دونك في لو 18 دونك تيقول لي في لا فاكتور افوار. دونك il doit faire la contrepassation des écritures. Donc اللي عندي في لو ديبي غادي يوليو عندي في لو كريدي. بريميرمون غنبداو بلا بنك كانت عندي في لو كريدي. دونك غتولي في ديبي. اي ليسكونط اوسي غادي يكون عندي. دونك بحال غادي نرجع لابار ديال هاد لي ريديكسيون اللي عطاني ديال هذيك لابارتي ديال هذيك لا مارشونديز اللي ضايعه. دونك خصني ندير لا كونترباساسيون. دونك انا كان عطاني واحد ليسكونط على واحد لا مارشونديز ديال 70000 درهم. دونك خصني نرجع ليه على 30000 درهم. دونك خصني نرجع ليه داكشي الاخر اللي خديت انايا. دونك هو المونطون ديال 40000 درهم خصني نرجع ليسكونط ديالو اوسي المونطون اللي غادي نخلص. دونك غيكون عندي البنك في الدي بي 51 41. ليسكونط اوبتوني 73 86. دونك اوسي غيكون عندي لي زاشا د مارشونديز. دونك هنا غادي تقولوا لي لي زاشا تيكونوا في الدي بي كدا. مي دون لو كا ديال فاكتور افوار دون لو كا ديال روتور د مارشونديز لاشا د مارشونديز اللي كونطابيليزي دون فوالا باش دونك روتور
marchandise, facture, avoir. Donc l'achat de marchandises هي 61 11. Donc la banque غادي تاخذ لنا لو مونطون لو نت فينونسي هو 29106. المونطون دو ليسكونت هو اللي كان عندي هو 294 درهم. اي لاشا دو مارشانديز غادي تاخذ لنا لو نت كوميرسيال با لو مونطون ديال 30000 درهم. دونك خصني نحيد منه الريميز. دونك هو 29400. دونك لي بيلي غتكون عندي فاكتور avoir numéro. Donc à titre rappel, donc باش تبقاو عاقلين. Donc cet montant c'est le montant de net financier ou bien le net à payer. Voilà le montant qui est dans la banque يعني بهذيك l'opération اللي دارت يكون عندنا le net commercial. Et aussi la passation de la facture, facture doit, من facture doit, la facture avoir, il faut d'abord faire la passation, la contrepassation. يعني les éléments ديال ديبي غيوليو في الكريدي و les éléments de crédit غيوليو عندي في لو ديبي. Donc هذه هي la passation de consigne. Donc maintenant on va voir les réductions commerciales. يعني شفنا في لو كا ملي تيكون عندي روتور ديال لا مارشانديز كيفاش غادي نكونطابيليزيه. maintenant on va voir dans le cas ملي تكون عندي une réduction or facture يعني خارجه على لا فاكتور يعني تعطيني واحد لي ريدكسيون. سي توجور كاين عندنا لي ريدكسيون كوميرسيال et les réductions financières. Concernant les réductions commerciales, dans ce cas, les réductions commerciales doivent être comptabilisées dans les comptes spécifiques. يعني هنا مثلا نهضروا على لي comptes spécifiques. كاين عندنا جوج ديال لي كا. كاين عندنا في لو كا شي لي فورنيسور اي شي لو كليون. حيت معروفه لاشا ولي فونت تنتعامل اما الا كنت غادي ندير لاشا غادي نشري من عند فورنيسور، كنت غادي نبيع الكليون ديالي. دونك كاين عندنا جوج ديال لي زيكريتور كونطابل اللي كاين عندنا. Dans le cas ملي تيكون عندي dans le fournisseur, donc في لو كا ديال لي فونت on débite les comptes soit 7119 les 3 heures accordées dans le cas ديال لي فونت marchandises ou bien l'autre compte 7129 les 3 heures accordées dans le cas ديال لي فونت des biens et services produits. D'accord. هذا بالنسبه لا comptabilisation ديال لي ريدكسيون كوميرسيال لي 3 زير. concernant le cas ديال لو كليون. دونك انا بعت شريت من عند انا هو الكليون شريت من عند واحد الفورنيسور. دونك شي لو كليون في لو كا ديال لي زاشا اون كريديت لي كونت 61 19 لي 3 زير اكوردي دون لو كا دي زاشا دي مارشانديز اي لوتر كونت 61 29 3 زير اكوردي سور لي زاشا دي ماتيير اي فورنيتور. دونك هذا تاخذهم كوم ريغل. يعني فيما تشوف لك انت عندك فونت ودونك وهذيك لوبيراسيون تتعني الفورنيسور. دونك خصني نديبيتي هاد لي كونت هادو. الا كانت لو كا ديال لاشا يعني انا الكليون دونك اون كريديت لي كونت سوا 91 19 ولا 91 29 على حساب ديك لا مارشانديز كيفاش شنو النوع ديالها واش مارشانديز ولا ماتيير اي فورنيتور. ناخذ واحد ليكزامبل باش نفهمو اكثر. دونك ليكزامبل ديالنا لو 21 دونك شرينا واحد لا مارشانديز ا كريدي ب 16000 درهم. عندنا فيها واحد الريميز ديال 2% اي اسكونت 1%. لو 22 1 l'entreprise a bénéficié des remises supplémentaires de 2% calculées sur le net commercial. Dans le deuxième opération اللي كانت عندي في le 22 1 donc c'est une réduction hors facture اللي خصها تكونطابيليزا بوحدها. On va voir la comptabilisation de 21 c'est-à-dire la facture doit et aussi la facture à voir là تكون عندي في le 22 1. Donc concernant la facture doit,
راه تنحاول انني ندير معكم لا فاكتور دوا الى فاكتور افوار بجوج باش تعرف كيفاش دير لانولاسيون ديال كل وحده. دونك هذه غتكون عندي لا فاكتور دوا ديال لو 20 1. دونك كان عندي شريت هاد لا مارشونديز باكريدي 160000 درهم ب 16000 درهم. دونك لو مونطون بروت هو 16000 درهم المبلغ الصافي. دوا كالكولي لو ريميز. دونك خصني نكالكولي الريميز. دونك كيف ما قلنا لو ريميز ديما تنحاول نذكر بهادي هو لو مونطون بروت فوا 2% qui est égal à la valeur qui est égale à 320. Donc on doit retrancher 320. Donc 320. Le net commercial غادي يكون عندي هو 15680. Donc je dois calculer l'escompte. L'escompte qui est égal, c'est le net commercial fois 1%. Donc غيكون عندي هو 156.8. بارفوا ما تيكونش عندي لو نت كوميرسيال، تيكون عندي ديريكتومون لو موندون بغيت. هو لو كا غادي نشوفو دابا في لا فاكتور افوار. دونك غادي نروترونشي لو مونطون ديال 156.8. دونك لو نت ابي هو لو نت فينونسي غيكون عندي هو 15000 درهم و523.2. Maintenant on va voir la facture avoir. Concernant la facture avoir, on va changer la couleur. Voilà. Donc, هذه facture avoir ديال le 22 1. هنا في هاد لوكا ما عنديش روتور د مارشانديز، مي هاد لوبيراسيون هادي تتسمى ريدكسيون اور فاكتور، يعني خارجه على لا فاكتور. دونك درنا لا فاكتور الاولى، من بعد عاد درنا واحد لا فاكتور اخرى ثانيه اللي تتسمى لا فاكتور افوار. بور كالكولي لو مونطون بغيت هما قال لك الي كالكولي على باز دو لو نيت كوميرسيال. دونك لو مونطون بغيت ديالي هنايا كي تيغال سي لو نيت كوميرسيال ديال فاكتور دوا فوا 2% ديال الريميز. ديما خصني ندخل الريميز. دونك لو نيت كوميرسيال ديالي دون لا فاكتور دوا هو 15680 فوا 2% qui donne une valeur qui est égale 313,6. دونك لو مونطون بروت ديالي اللي غيكون هو 313.6. علاش؟ حيت هادي ريدكسيون واحد الريميز سيبليمونتير ديال 2%. عطاونا واحد الريميز سيبليمونتير ديال 2%. دوا كالكولي اوسي ليسكونت ديالي. ليسكونت كي تيغال سي لو مونطون بروت في هاد لو كا، ou bien يقدر يكون عندي هو لو نيت كوميرسيال فوا 1% qui donne qui est égal 3,136. Donc on doit retrancher 3,136 qui donne un net à payer ou bien un net à réduire. هنا تيكون عندي في لا فاكتور افوار لو نيت à réduire، يعني المونطون اللي غادي نقص لهداك الفورنيسور ديالي. دونك لو مونطون ا ديدوير هو غيكون هو 310,464. Maintenant on va voir l'écriture comptable. Donc غادي نباسيو لي زيكريتور ديالنا لو جورنال. مي بروميير شوز ا فير دونك خصني نحدد لوبيراسيون. هاد لوبيراسيون ديال لاشا باش دارت لي اكريدي سيتادير لو فورنيسور. دونك لو جورنال ديالي غيكون بحال هكا. فوالا فوالا. دونك في لو 20 دونك غنسبق لا فاكتور افوار. درت واحد لاشا ديال المارشونديز. النيميرو دو كونط هو 6111. هاد لاشا د مارشونديز درتها اكريدي سيتادير لو فورنيسور. نيميرو دو كونط ديالها 4411. ابري
خصني ندخل ليسكونت. قلنا لي ريدكسيون لي 3 زير نون كونتابيليزي او جورنال اوبتوني. نيميرو دو كونت 73 86. Gardez un peu d'espace. Voilà, les libellés, facture, doit, numéro. Donc, doit reporter les valeurs maintenant. Donc, dans les achats de marchandises, il prendre toujours la valeur de net commercial. Donc, هو 15680. الفورنيسور غادي نخلصو بلو نت ابي هو 15000 درهم و523 فاصلة جوج. ليسكونت بمونطون ديال 156 درهم فاصلة 8. الى جمعت هذا مع هذا دونك غادي يكون عندي ليغاليتي. بور لوبيراسيون ديال لو 22 1 لو 22 دونك خصني ندير لو كونتر باساسيون دي زيكريتور. لو كونتر باساسيون دي زيكريتور يعني كاع لي زيليمون اللي عندي في الكريدي خصهم يوليو في الديبي، واللي عندي في الديبي غيولي في لو كريدي. دونك اون دوا ديبيتي لو كونت فورنيسور 44 11 et aussi l'escompte obtenu بمونطون ديال 73 بالكونت 73 86. دونك غيبقى ليا دابا شنو غادي نكتب في لو كريدي. دونك في لو كريدي هنايا غادي نرجعو لابارتي ديال ريديكسيون. هنا دارت لي ان ريديكسيون روميز سيبليمونتير. ملي تكون عندي روميز سيبليمونتير غنشوف هذيك لوبيراسيون واش اشا ولا فون. دونك في لو كا عندي اشا دونك il doit débiter le compte 3 زير obtenu sur des achats de marchandises. دونك لا يكون عندها هو لو كونت 61 19. دونك في لو كا ديال لي زاشا دونك لو كونت غيكون هو 3 زير obtenu على l'achat de marchandises. Voilà le label ديالي facture avoir numéro. دونك بقى لي دابا نروبورتي لي مونطون. لي مونطون هما اللي كالكوليت في لا فاكتور افوار. دونك المونطون اللي غادي نروبورتي بالنسبه للفورنيسور هو لو مونطون ديال لو نيت اغيدوير. شحال غادي نقص ليه هو 310 فاصلة 464. ليسكونت ديالي كان هو 3 دراهم فاصلة 136 الى 3 زير هو 313 فاصلة 6. هذا هو لو مونطون ديال لو نيت كوميرسيال. لو نيت كوميرسيال. دونك في لوبيراسيون اللي خصني نشوف هما هاد لي 3 زير اوبتوني. دونك خصني نشوف هذيك لوبيراسيون واش اشا ولا فونت باش ترد البال مع هاد لو كونط هذا. دونك هذا هي الحاجه لي ديفيرون في لو كا ديال ريدكسيون ديال واحد ريدكسيون كوميرسيال ديال واحد الفاكتور افوار. بار كونتر ديال لي روتور دو مارشانديز دونك ما كاينش شي ديفيرونس تتبقى لو ميم. دونك الحاجه اللي مبدله هما لي 3 زير سوا غيكونوا عندي اكوردي ولا بيان اوبتوني. دونك هنا في هاد لو كا انا كان عندي اسكونت اوبتوني دونك غيكون عندي 3 زير اوبتوني. نيميرو دو كونت هو 61 19. Maintenant, on va voir dans le cas où on a dit les réductions financées. Dans ce cas, les réductions commerciales doivent être comptabilisées dans les comptes spécifiques. Et aussi, je m'excuse, dans le cas des réductions financées,
doivent être comptabilisés dans les comptes spécifiques. C'est-à-dire les réductions financières عندهم واحد les comptes spécifiques فين تيتكونطابيليزاو سواء يكون عندي في لوكا ديال الفونت chez le fournisseur ولا l'achat chez le client. Dans le cas chez les fournisseurs, donc les ventes, on débite le compte 63 86 qui s'appelle les comptes accordés. حيت عارفين بان les réductions financières ce sont des escomptes. Et aussi بالنسبه le client في لو كا ديال les achats on crédite le compte 73 86 les comptes obtenus. باش نفهموا اكثر غناخذوا واحد l'exemple ديالنا et comme ce suite. Donc le 25/9 l'achat de marchandises à crédit ب 70000 درهم. Le 29/9 l'entreprise a demandé de fournisseur de bénéficier d'un escompte pour le paiement avant l'échéance. Le fournisseur accepte le même jour et envoie à l'entreprise une facture d'escompte à 4%. Donc في هذا لو كا هذه l'entreprise demandات من الفورنيسور باش يعطيها واحد ليسكونت علاش حيت انها غادي تخلص قبل من لا دات ليشيونس. هنا الفورنيسور اكسبتا لو ميم جور. هاد لو ميم جور مهمه في لا كونطابيليتي. كون قال لها دابري عاد عطاها فاكتور دونك غادي يكون حاجه اخرى. دونك غتكون عندنا ايكريتير ديال في لو 29/9 او ابري غتكون عندنا واحد ليكريتير اخرى في ديال لا دات اللي غادي اكسبتي لي فيه لا دوموند ديالو. مي انا خديت لكم لو كا سامبل حيت ما تحطش الاخرى حتى الاس 2 عاد يحطوها لكم. دونك dans le cas يعني هنايا accepte عليه في le même jour le fournisseur il a accepté une facture discount عطاها ليه ب 4%. دونك هنايا غادي نصايبو لا فاكتور دوا ديال لو 25/9 et le 29/9 غنديرو فاكتور افوار. علاش هاد لو 29/9 c'est une facture avoir علاش c'est une réduction hors facture يعني واحد لا ريدكسيون دارت ما نورا لا فاكتور. هادشي اللي خصكم تبدا تفرقوا فيه. دونك هنا عندي فاكتور دوا ديال لا دات لو 25/9. دونك لو مونطون بروت يعني هو 70000 درهم. في هاد لوبيراسيون دو لو 25/9 ما عطيناش لا روميز لا اسكونت لا والو. دونك لو نيتا بي ديالي غيست هو 70000 درهم. كونسيرنون لا فاكتور افوار donc on va changer le couleur pour distinguer les deux. Donc elle a dit qu'on a dit une facture à voir le 29/9. Donc on dit واحد l'escompte ديال 4%. Donc il doit calculer l'escompte ديال 4% qui est égal هو le montant brut fois 4%. Le montant brut ديالي هو 70000 درهم fois 4% qui donne une valeur qui est égale 2800. دونك بان لي هاد المارشونديز شراها واحد هاد لونتربريز شراها من عند واحد الفورنيسور ب 70000 درهم. ما كنعطيها لا روميز لا اسكونت لا حتى شي حاجه. دونك لو 29/9 عطاتو صيفطات ليه واحد لا ليتر قالت ليه بانني واحد لا دوموند تقول ليه بغات تبينيفيسي من واحد ليسكونت اللي غنخلص قبل من لا دات ليشيونس. دونك باغ اكزومبل هو كان داير معاه بان غادي تخلص في لو 5/10 قالت ليه مثلا انا غنخلصك في لو 1/10 عطيني بغيت نستافد من واحد ليسكونت عطاه واحد ليسكونت ديال 4%. دونك لو مونطون د ليسكونت اللي غادي يكون عندي هو 2800 درهم. سافوار بالنسبه للنت اديدوي لان المونطون اللي غادي تنقص ليه هو 2800 درهم. دونك هو 70000 درهم غادي تحيد منها 2800 درهم. مانتنون فا فوار لا كونطابيليزاسيون او جورنال لي زيكريتور غنباسيو لي زيكريتور او جورنال ديالنا. دونك لو جورنال ديالنا غيكون بهاد لا ستركتور. Voilà. Donc le 25/9 l'année N. Donc première chose درنا واحد l'achat de la marchandise. هاد l'achat de marchandise درناها à crédit c'est-à-dire le fournisseur. Donc l'achat 61/11 fournisseur le compte ديالو هو 44.
11 بمونطون ديال 70,000 درهم. 70,000 درهم هذه سهلة، ميثود يعني لو كا لي بلو سامبل. دونك لو ليبيلي ديالي غتكون عندي اون فاكتور دوا numéro. Donc, le 29-9, on doit faire la passation des écritures. La passation des écritures, donc le fournisseur a eu et aussi, il y a un l'achat de marchandises. Là, il y a un escompte. Donc, on a un escompte obtenu. Donc, les achats, c'est un escompte obtenu. بالنسبة للفورنيسور numéro de compte ديالو هو 44 11 et l'escompte obtenu هو 73 86. لو ليبيلي ديالي يكون عندي فاكتور avoir numéro. بالنسبة للفورنيسور المونطون اللي غادي يكون عنده هو 2800 درهم، هو لو مونطون ا ريدوير، اي لو سكونط اوسي اللي كالكولي على 4% هو 2800 درهم. بهذا نكون وصلنا للنهايه ديال الفيديو. لا سيونس بروشين ان شاء الله اون فا فوار لي ماجوراسيون ا سافوار لا تي في لا تاكس سور فالور اجوتي. الى عجبكم الفيديو ما تنساوش تابوناو في لاشين ديالنا ريسيرش فور ايكونومي، تبارطاجيو الفيديو مع الاصدقاء ديالكم باش تعمل فائده. اللي عنده اي تساؤل يخلي لنا دي كومونتير سوا سير نوتر شين يوتيوب او بيان سور نوتر باج فيسبوك او بيان نو كونتاكتي سور نوتر نيميرو واتساب 06 76 55 07 14. وبهذا استودعكم الله والى اللقاء في الفيديو المقبل ان شاء الله.